التايم لابس بالذكاء الاصطناعي هو ترند حالي، بس المشكلة إن أغلب الناس لما بتجرب الفيديوهات بتطلع معاهم مهزوزة أو مش واقعية. النهاردة أنا مش بس أعلمك إزاي تعملهم، أنا مجهز لك ملف فيه برومتس اللي هتستخدمها علشان تطلع نفس النتيجة دي بالظبط. بس خلي بالك البرومت لوحده مش كفاية، في كام حاجة لازم تاخد بالك منهم. هقول لك عليهم في الشرح ده. لو ما عملتهمش الفيديو بتاعك مش هيطلع مظبوط، عشان كده ركز معايا في كل كلمة وفي كل حاجة بعملها في الفيديو. قبل ما ندخل في الشرح العملي، لو مهتم تسبق الكل في أدوات الذكاء الاصطناعي اشترك في القناة دلوقتي علشان تشوف كل الشروحات الجديدة اللي هتنزل أول بأول. علشان نعمل الفيديوهات اللي شفناها دي هنروح أول حاجة على تشات جي بي تي، وهنحط البرومت اللي أنا هسيبه لكم في أول كومنت. ده السر كله في البرومت، هو بيوفر عليك كتير جدا جدا. وتعالى معايا نمشي واحدة واحدة علشان نشوف ازاي نوصل للنتيجة النهائية زي اللي انت شفتها من شوية. خليك معايا في الشرح واحدة واحدة، وان شاء الله بإذن الله هتوصل لنتيجة ممتازة جدا. بس ركز في كل كلمة بتتقال في الفيديو لأنها مهمة جدا. هناخد البرومت ده كوبي، نروح على تشات جي بي تي، نحط البرومت ده. هيبدأ يظهر لك 10 اختيارات، في كل مرة هتديله البرومت ده هيظهر لك 10 اختيارات مختلفين. هنا بيقول لك انت عايز منزل ولا عايز مستشفى ولا صالة مطار، ولا هو بيخيرك من بين 10 اختيارات كل مرة. اختار اي حاجة. احنا مثلا ممكن نختار رقم 6. اختار الاختيار اللي انت عايزه. بعدين يبدأ يطلع لك البرومتس بتاعت المشاهد. هناخد اول برومت. خليك معايا علشان برضو نعرف ازاي نولد الصور بشكل صحيح علشان تطلع معانا النتيجة مظبوطة. هنروح على فلو، تمام، وهنفتح نيو بروجكت، وهنيجي هنا نحط البرومت بتاعنا، وهنا نختار المقاس اللي احنا محتاجينه وعايزين كام نتيجة تطلع لنا في كل مرة، وهنختار الموديل. هنا مثلا انا عايز صورة واحدة وعايز المقاس اللي هو الطولي مش العرضي، وهنا صورة مش فيديو. وهنعمل اول صورة معانا. دي كده اول صورة اتعملت معانا. طيب ازاي نعمل الصورة التانية عشان تطلع النتيجة مظبوطة؟ هنروح نجيب البرومت التاني من تشات جي بي تي، وهنرجع على نفس الصورة دي. لازم نفتحها كده ونحط اللحن البرومت التاني هنا، ونضغط هنا كده طلع لنا المشهد التاني. هنروح نجيب المشهد التالت بنفس الطريقة. كده طلع معانا المشهد التالت، وهنعمل كل المشاهد بنفس الطريقة. كده بعد ما خلصنا كل المشاهد بتاعتنا، كده عملنا الست مشاهد. انت برضو في البرومت تقدر تتحكم في عدد المشاهد اللي انت عايزها لما تبعت البرومت اول مرة لأي أداة تطلع لك البرومت. طيب احنا كده خلصنا المشاهد. طيب دلوقتي هنعمل ايه؟ دلوقتي هنرجع تاني على تشات جي بي تي وهنديله البرومت بتاع التحريك. البرومت ده هسيبه لك برضو في نفس الملف مع برومت المشاهد الأول. ناخد البرومت ده وهنرجع تاني على تشات جي بي تي وهنديله البرومت ده. هيبدأ يطلع لنا برومتس لتحريك المشاهد. هناخد أول برومت وهنرجع على أداة فلو تاني، وهنختار من هنا فيديو بدل صورة، وهنختار من هنا فريمز، وهنحط هنا أول مشهد معانا. هنا في ستارت هنحمل أول مشهد معانا. احنا طبعا حملنا المشهد عندنا على جهازنا. وفي الإند هنحط هنا اللي هو تاني مشهد، وهنحط البرومت اللي احنا أخدناه من تشات جي بي تي. نضغط هنا. ده كده أول مشهد طلع معانا. النتيجة كويسة جدا. هنروح نعمل المشهد التاني. هنحط في الستارت طبعا أو صورة تاني مشهد، وفي الإند صورة تالت مشهد. وهنروح على تشات جي بي تي ونجيب البرومبت لتحريك المشهد التاني وهنضغط هنا. ركزوا معايا في ترتيب المشاهد وازاي بنولد كل مشهد بالترتيب، وازاي بنحط اول فريم وتاني فريم علشان تطلع النتيجة معانا مظبوطة ان شاء الله واحترافية زي الفيديوز اللي احنا بنشوفها. ده كده الفيديو التاني. النتيجة اللي طلعت كويسة جدا طبعا. هنروح برضو بنفس الطريقة نعمل المشهد التالت. هنعمل المشهد التالت وباقي المشاهد بنفس الطريقة اللي احنا شغالين بيها دي. ده كده بعد ما خلصنا كل المشاهد بتاعتنا. عملنا هنا 5 مشاهد هنحملهم عندنا، بعدين نروح على اي برنامج مونتاج. انا هستخدم كاب كات. هنفتح كاب كات وهنجيب كل المشاهد اللي احنا عملناها ونبدأ نحطها بالترتيب، وبعدين هنبدأ نظبطهم ونقص الزيادات. كده حطينا المشاهد بالترتيب. هنبدأ بقى نشوف النتيجة وهنبدأ نقص
اي زيادات عندنا او حاجات احنا مش محتاجينها في الفيديو نبدأ نشغله كده ونشوف النتيجة، واي حاجة احنا مش عايزينها هنشيلها مع بعض. في بعض المشاهد هتلاقيها فيها صوت، بعض المشاهد هتلاقي ما فيهاش صوت، بعض المشاهد فيها موسيقى ما فيهاش موسيقى. كل الحاجات دي انت تقدر تظبطها مع نفسك، تشيل الاصوات اللي مش عايزها وتحط اصوات انت عايزها. كل ده تقدر تظبطه مع نفسك في المونتاج. هو هنا كده في جزء انا حاسه مش مظبوط، فاحنا ممكن نشيله اللي هو من اول هنا كده. ممكن نشيل الجزء ده لحد ما يرجع تاني كده. ممكن نشيل كده الجزء ده، نبدأ نشغل تاني كده بقى موضوع واقعي ومنطقي أكتر. أعتقد كده النتيجة النهائية ممتازة جدا جدا. بس كده تقدر تستخدم الفيديو. كمان هنا لو عايز تشيل علامة الفيو اللي هي ظاهرة هنا تحت دي، لو شديت الفيديو كده شوية وسحبته لتحت مش هتظهر معاك، وتكون كده خلصت من العلامة المائية. دي كده أعتقد كل حاجة في الشرح ده بكل بساطة. ولو في أي حاجة محتاجها أو أي حاجة ما فهمتهاش ممكن تسيب لي كومنت وهرد عليك إن شاء الله. ولو استفدت من الشرح ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد.